سلام بنات. المهم حنا في خزانيه، حنا قلنا خزين خاويين صراحة الله. الحمد جدودي خصني نجي نهار في الصباح نمشي على رجلي في الطوبيس نسالى معكم ونوريكم من حاجة. حنا جينا للحانوت، شوفوا شحال مزيون هادوما، هادو مسيسات عاملين هذا رمضان ماجي ان شاء الله ربي رمضان. شوفوا la soupière في الطيسان ديالها شحال مزيونين، وهاد ال soupière هادي الطاسه ديالها في الضياف، هادي عجبتني بزاف، هادي مزيونه صغيرة مزيونه. والروسه هذيك راهي في المربع، هذيك راهي في التيمه، شحال مزيونه هادي كتحمق، هادي ها واعرة عجبت البنات. جا بنات شحال الرباحه، هاد ديكور مزيون الصالون 120 اورو، ديك راهي عاملين الرباحه حتى هي. Non هاي c'est ok ديكور مزيون، هاد الديكور 18 اورو، هادي 24 اورو هاد الساعة. Dame la mano. No toques. Sí, la silla, ¿no? Sí. Como del castillo. شوف شوف شحال مزيونه، شوف ماريا بنتي، mira شحال مزيونه هاد اللعيبة 8 اورو، لعيبات كيحمقوا 8 الاورو، فنه preciosa. الله. Ven acá, cariño. Ay, qué bonito. Alex, اجي اقول لك اجي. ¿Ah? Claro, eso es lo que le he dicho yo. Ven acá, hija, ven. الله يلا زيونة هذه 9 euros, ya. Preciosa ya. Estoy preocupada por la niña. María. Esta niña me está... Hace tiempo que no vengo aquí. Ay, estas son bandejitas, ya. زين. Parece que son bandejitas souvenirs. خلينا ندخل نوريكم حاجة أخرى. المهم بنات، شوفوا بنات شحال مزيونين طباس كبارين، نقص بحال قصة نسكتو. هذيك راهي العباد، هذه الحلويات، الحلويات madeleines galletitas، شحال مزيونة. شوف هاد اللعيبات شحال مزيونين، شحال مزيونين كيحمق هاد اللعيبات من الصالون فنين ناس الصالون ستيتون. شحال هاديك، شحال هاديك الطاس جاية وندير 6 euros. ديك ال soupière راه هي شحال مزيونه مزيون. ها ماريا هذيك راهي عيون مزيونه كتحمق حتى هي. المهم عندكم زعما حاجة كدي العقل. Mami, هذيك راهما السميعات وقيله. ماريا ven con mamá. Dame esto, dame esto, por favor. Voy con papá. Papá ahora viene, espérate. Mamá, visitante. Ayúdame, hija. Ay, mira, mamita, mira. Chu, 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 شحال مزيونة، شحال مزيونة. No toque, no, no paritas. No para el reloj. Digo el reloj. No toco, hija, no. María, cariño, espérate. وريتكم حويجه مورا حويجه. نلحق ان شاء الله هاد المرة ملي غادي نمشي للحانوت غنوريكم مزيان، حيت ما وريتكمش ما تاع الطلامات، ما تاع د داكشي د الحلويات، داكشي الزروشه فين فهمتي، ما وريتكمش مزيان parce que معايا الدخله. عجبتني انا اغلبية ملي كتجي ديك الدخلة د الميسا هيدا مزيونه كتحمق، سوبر هاد الحريره والطيسان والبرد اتاي. المهم داكشي مزيون، ولا اي مرأة مغربية كيعجبها هاد الحلاوة وكيعجبها الرباخات. من يكونوا الرباخات كيحمقونا الرباخات، ما عرفتش كلشي، ولكن انا كيعجبني الرباخات. المهم ما نطولش عليكم ونخليكم نوريكم الحاجات اللي شريت فيه. المهم شوفوا هاد عجبوني بزاف. عندهم شي واقيلا ثلاثة الاشكال منه بحال هيدا، وعندهم اخرين مربعين. المهم ان شاء الله عاود تشوفوهم في الفيديو. هادو كويسات داتي شحال مزيانين. شوفوا شوفوا شوفوا، que son bonitos، mira، زيونين بزاف، فيهم اللويصو، فيهم ستة ستة، ستة. شفتي الاثمنة ديالها 350. غادي شفتي شحال زوينة. المهم خلي هذا هنا ونوري لكم بريرد داتاي. انا هيدا كخصني نجيب ديك التقليدي ديالنا، ولكن عجبني هيدا مزيان. عنده عجبني هذا اللي عجبني بزاف هذا. دائما تلاقى ماتاي بعدا ومن نعناع فيه وداك والماء كيغلي من تما وكيطلع. اولا كي جاكم؟ شحال مزيان، شفتوا مزيان. كانوا عاملين له هذا، كانوا عاملين له no sé، pero كانوا عاملين له صراحة الله انا وقيلا شي 9 الاورو، ما عرفتش. المهم شي 9 الاورو كنظن هكاك. دابا ساعة اما الضيف عاد خصني 20 الضيف. المهم وزدت معايا هاد البرياق حيتاش مشى لي بريق اخر، مشى لي ليلو بكسكاس. هادو خاصين. وشريت هاد الكوبا، هادو ما عاملين له، كانوا شحال كانوا عاملين له؟ وقيلا كانوا عاملين شي كنظن الله اعلم شي 4 euros، لا المهم اما 4 euros اما 3 euros. ساعة نشوف ال papel انا واخا نقول لكم. المهم عاد عندهم الاسمات ديالهم. ها هادي هاد شحال مزيان كيحمق السونس. ايوا المهم معايا معليش مقيلات كاملين ترزاولي. شريت هاد المقيله هادي جبرتها 9 الاورو، مزيونه ديالها مزيونه. انا هاد ال forma هاد القاع هيدا كيعجبني. ها هاي شوفوا هادي مزيونه ها ديالها. غدا ان شاء الله عشان حنا الله غنجرب بها البغرير ونوري لكم هادو. هادو لعيبات، هادو بويصات platos de piña، طاكين de piña أربعة جبرتهم، كانوا عاملين oferta 1 euro، cuatro بيهم 1 euro. او نجيبكم ثمانية مزيان. انا جبت شكون جبت هيدا، انا ما عرفتش واش كيجيو ثلاثة ولا كيجيو واحد. جات هاد البريصه ديال هاد الثوب، فهمتي؟ هاد الثوب هاد، فهمتي، اللي غتصلح لي هاد البورصه غادي نخليها هنا ملي يكون معايا الضيف نخرجها باش يبقاو. خصهم، حيت هادشي خصهم يحتلوا عليهم مزيان. شوف شحال مزيان، شفتو حشود المراية من صراحة الله زيونين عجبوني. انا وريتهم الوليده، حمقوها الوليده. الوليدة كتقول لي ملي مشيت المرة وجد لي واحدة حتى اجمع لي شري لي. قلت ان شاء الله يا ربي كتنا نحلو الديوانه. المهم بغيت نطلق مهوده معكم عاود، ما يكونش دائما nerviosa ولا. المهم هذه خرجت لي ب 6 الاورو، 6 euros، عرفت راه 6 euros كتقول. شفتها داك ديال نضف الثوب زعما صراحة الله حاجة مزيونه ومني جا عندك شي واحد ما تحشمش، حيت حنا كانوا كيجيو عندي، درت عندي شي صاحبتي ماشي صديقه ديالي وهذا اصدقاء شي عائله، كتجيك حشومه. كاين بعض منهم ما كيعجبهمش يلقاو، كيعجبهم اتاي. قلت هاد المرة ان شاء الله ملي عندي الضيف بعدا نجبر كويسات، عندي نجبر كويسات داتي، كويسة زوينيه. انا عندي كيسه بالحق، عندي ديال القهوه، داكشي. المهم هنايا ثلاثه بلا ما عطينا قدام كامله، كبيرة هاد الفوطه، كبيره، 7 الاورو، ثلاثه بياسات ديالي فيها. غادي نخليها نوريها مره. المهم شوف، هادي الوجيه ياك، وجه هذا، وهذه ديال الراس. انا عجبني ال couleur هذا وفوطه هذه، وعاد الثوب ديالها مزيون. وهذه شفتوها، نشوف لكم، كبيرة صراحه، الله كبير، مزيون. المهم 7 اورو كان عندي. شريت هاد بنتي شخص الله شحال مزيون. Un dibujo de un dibujo precioso. Dios mío, mira el rosa, mira el rosa. Mi hija también, كحمقى rosa. Mira qué bonito. العائلة ديالي شحال كعدلو هذا نديهم 10 euros، 10 اورو جوج بيهم، 5 اورو، 5 اورو. لا لا لا، bonito زوين، الثوب كيحمر. جبت جوج، انا طوالي قلت نبدلو، انتو صغير نبدلو بيهم. وان شاء الله هاد المرة ملي نرجع غادي نشري واحد الديكور شفتو مزيون بالفيلا بالشميعه ديالو، عجبني هذاك، خصني عاد بال centro de mesa. ومهم وزيدت شفت من عندهم هذا 15 euro دودو. كنت كتعرفوا هادو هاد السنان كيكونوا هادو مثلا طماط، هذاك غاليين ياك، بحال عنده خايسين، عندهم صح 10 دراهم، شتا 10 دراهم، جبت جوج منهم. هذا القشاع عندهم داكشي زعما يعجبك تسمع. المصطفى عنده ناحية هادو هاد ديال santé ياك، santé 2 الاورو. هادو ما كيعدو في ال supermercado غاليين شويه، 3 اورو. و detergente de jabón 2,50. وجبت هذا de ropa، هذا رخيص صراحة الله، شي 7 دراهم، وفي ال supermercado كيعدو 2 الاورو. هادي شي ما وصلش اورو. ايوا شريت هادو ضروري ديال اليدين، هادو القاعدة الرجل، 2 دراهم. هادو غير الحق اللي كان عليهم عندهم هاد ال mantel هذا. وزعما عندهم حاجات مزيونه، عندهم حاجات مزيونين، خاص كما قلت خص على الفلوس يكون عندنا صافي و paciencia، شي مزيون. عجبتني واحد الحاج خد الحرام كيجي كبير هيدا، كيكون فوق في سكينه، كنعمل له قلت شحال كنعمل له، الله اعلم. وجوج تباعوا، جوج عملوا لهم vendidos، حيت كانوا داوهم وخلاوهم تيجيو موراهم. واللي عجبني بحال شغل ندور عنده الخوا ونضحك بحال شغل العينينه مزيون. واحد ال jarrón كيكون في القنت قدام الصالون، كيعمل شي 24 euros هيداك ولا 20 euros. الحق زعما عجبوني داكشي portón de vela هيك عجبوني. وهذاك الشيء ان شاء الله ربي مرة اخرى غادي نمشي على خاطري ونوري لكم الحانوت مزيان ياك، ونزيد نشري مليطات. تما شريت كورتشات. انا كاع حماقني نمشي عند مصطفى، مصطفى داكشي مزيون ورخيص صراحة الله. اللي ما يعرفش مصطفى نقول لكم خزاين مصطفى التيفور المعروف بزاف، وساعة الناس كلشي كيمشي تما عنده راحة وكيمشي بالدرهم بالاورو. وجاني هدايا انا في شايف اوليفرام، هذا producto جاني من بعد، ان شاء الله نوري لكم مرة اخرى فيديو نبدا اكثر نوري لكم ان شاء الله يا ربي. المهم هادشي هذا المهم هادشي اللي شريت، جاتني هادشي كامل خرج لي بين السخره كامل اللي سخرت. وعطا بنتي باطين regalo كامل كشعل الضوء في الروايد، جاتني بين السخره كلشي شي 89 الاورو، 89 euros، حيتاش مشيت بزاف د الحاجات، ماشي عي هادو ملي كتمشي تخير ربي الحاجات. جيت نوريكم غنبقاو حتى الصباح. المهم عنده حاجة رخيصه. المهم شكرا بزاف وعلى الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، وتشوفوا مزيان مع راسكم الديكور، ال videos اللي بنتكم، ال decores اللي تما مزيونين صراحة الله. واللي في اللي داخل اسبانيا زعما هو عارف فين جات نابي، فين مصطفى، زعما ما يعكسش شي. اللي بغى يزوق الدار ديالو يزوقها، واخا pauvre يقدر يزوق الدار ديالو. المهم شنو نقول لكم، شكرا بزاف وعلى الله يعجبكم هذا الفيديو مرة ثانيه، و صبحوا لي على خير. عملوا لي like like، pour favor، يرحم والديكم، شكرا بزاف.